तो ये जापान की कोई ताज़ा खबर? يقول أمرنا هل من خبر جديد من اليابان؟ माजूर लोग या बूढ़े लोग तो खुद दफ्तरों में जाके अपने लिए अप्लाई वगैरह नहीं कर सकते, उनके घर घर में पहुंच के उनकी दरख्वास्त। अच्छा, ये काम भी शुरू कर दिए, बहुत अच्छा काम है माशाल्लाह। يقول أنهم يساعدون الضعافة في تقديم طلبهم في الدوائر الحكومية، ويبدو أن اليابانيين الآخرين ينضمون لمساعدة إخواننا. मुझे बता रहे थे, मैं आप ही बोलता। نقول أمير المؤمنين أنت شكرتهم نيابة أني كان علي أن أشكرهم بنفسي. आपने तो मुझे लिखा था कि मुझे अपनी तरफ से जापानी बोल रहे हैं। لقد شكرتهم باليابانية लिख के कि आपने मेरी तारीफ कर दी, मुझे बिल्कुल ही नहीं आता कुछ। نيابة عني. वो कहते हैं أنت تجيد اليابانية ما شاء الله، ولكن الأستاذ مغفور يقول أنك تجيد اللغة اليابانية ولكنك لا تقول ذلك تواضعا. بإننا نبدأ التلاوة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلما قتلتموهم إن كنتم صادقين. इसमें चूँकि मौज़ूओं का هذه الآية 184 من سورة آل عمران. نحن نتحدث هنا عن المعجزات، والمستشرقون وغيرهم يقولون أن الرسول صلى الله عليه وسلم يقدم أي معجزة، وهذا هو حديثنا. وقد ذكرت بعد هذه الأمور وأبدأ حيث تركت، ولكن أسألكم الدعاء للبروفيسور الدكتور عبد السلام بالشفاء الكامل العاجل. يجب أن تذكروه في دعائكم. أخوه محمد عبد الرشيد قد ذكرني أنني كنت أقرأ قولا للمسيح الإسلام ذكر فيه 5 واقعات تعرض فيها النبي صلى الله عليه وسلم للموت ولشر الأعداء، ولكن الله نجاه. فقرأت 4 منها ولم تقرأ الخامس، فأقرأ عليكم هذا الحادث الخامس. يقول المسيح موعود عليه الصلاة والسلام الفرصة الخامسة الخطيرة هي عندما بعث خسرو پرویز ملك الفرس شرطه للقبض إلى النبي صلى الله عليه وسلم من أجل قتله والعياذ بالله، ولكن الله نجاه. ونجاة النبي صلى الله عليه وسلم من هذه الأخطار دليل على أن النبي صلى الله عليه وسلم كان صادقا، وهذا دليل على تحقق معجزة قوله تعالى والله يعصمك من الناس. والحادث بالتفصيل هو أن حاكم ملك الفرس خسرو پرویز كان على اليمن، فبعث حاكم اليمن 2 من شرطه إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال
أن ملك الفرس قد أمرني أن ألقي القبض على من ادعى النبوة من العرب وأبعثه إليه، فأرجوك أن تسمعنا. كان الأمة العربية حقيرة في تلك الأيام لهذه الدرجة حتى أن الفرس كانوا يهاجمونهم. وفي رواية تاريخية أنهم وضعوا قرة في حلقا في أكتاف 60,000 عرب كعلامة على أنهم عبيد لهم، وما كان العرب ليجروا على الاحتجاج ضد الفرس. فبعث حاكم اليمن 2 من شرطه إلى الرسول صلى الله عليه وسلم، وكان يرى أن الرسول صلى الله عليه وسلم لن يجروا على الامتناع من الذهاب معهم. فلما وصل إلى الرسول صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم انتظروا بضعة أيام. وبعد 2 و3 أيام تلقى النبي صلى الله عليه وسلم وحيا من الله تعالى أن ابن خسرو پرویز قد قتله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم للشرطيين قولا للحاكم إن ربي قد قتل ربك فلا حاجة أن أذهب معكما. هذا الخبر خبر قتل كسرى وصل إلى حاكم اليمن متأخرا لأنه لم يكن هناك أي نظام للاتصال المباشر. فرجع الشرطيان، وبعد أيام بعث ابن خسرو پرویز الذي قتل أباه من أجل ظلمه كتب رسالة، أرسل رسالة بلا استوائه إلى العرش وقال في رسالته إن أبي كان ظالما وأنا أنسخ كل فرامينه وقد قتلته وقد ورثت عرشه. فهذه الأخبار وصلت فيما بعد، وهذا الحادث عظيم. والله يعصمك من الناس قد تحقق مرارا، وهذا إعجاز محير. وهذا الأمر أيضا قد ذكره المسلم في خاصة، وكنت نسيت ذكر هذا الحادث. فأنا أشكر محمد عبد الرشيد أن ذكرني الأخ محمد رشيد بهذا، وهذا قد أعطاني فرصة لأسألكم الدعاء للدكتور عبد السلام. كنت أفكر أن أقول لكم ذلك ولكن أنسى في كل مرة. فبعض الأحيان النسيان أيضا في يد الله فيه بعض الحكم، وهذا الأمر المفيد أيضا قد وجدت أن أذكره لكم بسبب نسياني. وفيما يتعلق بقول الله تعالى غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في سورة في بضع سنين، وهذا ورد في سورة الروم. وقلت بناء على الذاكرة أن سيدنا عمر قال أن الروم سيغلبون على الفرس مرة أخرى في مدة كذا، واشترط سيدنا عمر مع المشركين بأنه إذا لم يتحقق سوف ندفع لكم غرامة قدره كذا وإلا تدفعون. وحدد سيدنا عمر الفترة أقل من 9 سنوات. هذا ما قلت بناء على ذاكرتي، ولكن قد تأكد وقد ذكر الحافظ مظفر أحمد بأنه سيدنا أبو بكر وليس عمر. وكنت ذكرت من قبل أنه أغلبا هو سيدنا عمر ولكنه أبو بكر. ولكن الروايات التي ذكر الحافظ مظفر أحمد بعضها من الترمذي وبعضها من در المنصور، وهي بعضها روايات أقوى من غيرها. दूसरा 7 वाला कहाँ गायब हो गया? यहाँ कहीं होगा। अच्छा, इसमें उन्होंने निस्बतन ज़्यादा कवी रिवायत भेजी थी तिरमिज़ी की, और आखिर पे बहकी ذكر في ذكر رواية عن البهقي وبعض الإخوة معجبون بالبهقي. ثم ذكر أحاديث أخرى أيضا، ولكنني أتجنب قراءة هذه الروايات
عمدنا فلذلك لأن هذا الأمر بحاجة إلى البحث عميق أكثر، ويمكن أن نجد شواهد تاريخية تدل على زمن وقوع هذه النبوءة. يجب أن لا نخوض روايات متضاربة بحيث أنها لا تتفق على سنة هذا الحادث، حتى إن بعضهم قالوا أن هذا حدث في السنة السادسة عندما وقعت صلح الحديبية. عندها استردت روم أرضهم ضد الفرس. أما المسلم الموعود فقال أن هذا الحادث وقع في سنة التي وقعت فيها بدر، فهناك فاصل 5 سنوات. وقد قال المسيح سام أيضا أن هذا حصل أن هذا تحقق في يوم بدر، فيجب أن نعرف الشواهد التاريخية، وما لم نعرف ذلك لا فائدة من تناول هذا الموضوع. عندنا وسائل وعندنا مجموعة من الباحثين وهم جالسون أمامي، وإنني أتلقى منهم رسائل. عليهم أن يبحثوا في هذا الأمر ويعكفوا على هذا الأمر ويعرفوا تاريخ الروم ومتى حدثت هذه الواقعة وأين حصلت، لأن البعض يقولون أنه وقعت في سوريا، وما قاله المستشرقون أيضا يجب أن ندرس. وعندما تتم كل هذه الأمور بالبحث عندئذ أتناول هذا الحادث في درس آخر. وإنني أشكر الأستاذ عبد الوهاب الذي بعث لي رسالة فاكس وذكرني فيها بأن حادثا مماثلا لانشقاق القمر قد ذكره العالم الفلكي العالم كارل ساغون في كتابه كوسموس. الآن تذكرت أنه عندي كتاب أعطاني الأستاذ دكتور عبد السلام وقال إنه كتاب شيق فقره. كارل ساغون كان صديقا للدكتور عبد السلام وكان عالما شهيرا عالميا، ربما حاز على جائزة نوبل. فكان أمرني الأخ دكتور عبد السلام أقرأ هذا الكتاب وقرأته، وفي أول مرة قرأت هذا الحادث في ذلك الكتاب، ولكن أثناء الدرس لم يتذكر أين قرأت هذا الحادث ولذلك لم أذكره. ما حدث هو في القرن 11 الميلادي قد حصل حادث مماثل على سطح القمر، وقد رآه بعض الناس في إنجلترا، وقد قام الناس بالبحث في هذا الصدد. وقال ساغون يرى أنه بحث قيم ويؤكد أن حادثا مماثلا قد وقع على سطح القمر وقد رآه الناس. فإنني أشكر الأستاذ عبد الوهاب، فهو عالم عنده نظرة علمية ورؤية علمية ما شاء الله. وما ورد وما قاله كارل ساغون هو هناك حادث تاريخي إذ حلف شهود عيان على رؤية مشهد كهذا في مساء 25 يونيو عام 1178 الميلادي، حيث شهد حادث كهذا على سطح القمر، وقد رؤي بعين مجردة. فقد شهد 5 من الرهبان والقسيسين في إنجلترا أنهم قد شهدوا أمرا عجيبا على سطح القمر في هذا اليوم. وسوف أذكر هذا
تفصيل هذا الحادث بعد ذلك. والباحث جيرفس وهو باحث عظيم موثوق به يجمع الشهادات من شهود عيان على الأحداث التاريخية ويسجلها في كتبه ومقالاته. فقد شهد هذا الباحث جيرفس أن هؤلاء الخمسة قد شهدوا وقوع شيء حادث على سطح الأرض، وقد شهد هؤلاء شهود عيان ثقات هؤلاء وهم حلفوا على ما قالوا بأن هذا ما رأينا. فقد جمع هذه الشهادات من شهود عيان ما الحلف منهم، والذين شهدوا هم رجال موثوق بهم. والحادث هو أنهم رأوا أن القمر كان جديدا وشديد الضوء، وكان قرناه متجهين نحو الشرق، فانفجر قرنه الذي كان فوق وانشق قطعتين. Suddenly, the upper horn split in two. अचानक जो وفجأة انفجر قرنه الفوقاني وانشق قطعتين. टुकड़े बन गए, वो गोया कि एक हिस्सा उसका अलग हो गया. وكأن جزء من القمر انفصل. From the midpoint of the division, a flaming torch sprang up. وكان يبدو من المشهد أن ألسنة النار ترتفع من المكان الذي انشق القمر. كانت تخرج ألسنة النار من ذلك المكان، مكان الانفجار، حيث خرجت ألسنة النيران تشتعل كأن فحما يلتهب، وهذه الألسنة ترتفع إلى السماء. ويقول الفلكيان دورل ملهولند وأودلك كلمة يقولان يمكن رؤية مثل هذا المشهد إذا ما كان نيزك كبير قد اصطدم بسطح الأرض في ذلك الوقت. فهما يريان أن مثل هذا المشهد ممكن باصطدام شهاب كبير بالقمر بسطح القمر. وهذا القول يوافق استنباطي الذي قمت به في مجلس في انجلترا، وقد ذكرته قبل أن أقرأ هذا الكتاب، وقلت أن هذا ممكن. وعندما قرأت أن كارل ساغان أيضا قد ذكر ذلك ففرحت جدا، إذ أن عالما عظيما قد ذكر ذلك وقال أن هذا ممكن ويذكر شهادات. والحق أن هذه الآيات التي تظهر في هذا اليوم إنما تظهر تأييدا للقرآن الكريم وللمحمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، وكان من المقدر أن تظهر في هذا العصر أن نقدمها نحن الأحمديين لتأييد القرآن الكريم ودفاعنا للرسول صلى الله عليه وسلم. قد قام الباحثون بهذه التحقيقات، والله تعالى وفق جماعتنا لربط هذه التحقيقات لتأييد معجزات القرآن الكريم. وهناك كلمة وردت في رسالة فاكس الأستاذ عبد الوهاب، ولكن لم أجدها في أي قاموس. لقد أنا أعرف كلمة ميتيورولوجيست، ولكن
هذه كلمة غريبة، ربما هو اصطلاح خاص ذكره كارل ساغن، أو ربما أخطأ الأستاذ في تسجيل هذه الكلمة، لا أستطيع قراءته. ميتريوليتيسيست هذه هي الكلمة، ولكن لا أعرف أين وردت هي. ميتيوريتيك أنا أعرف، ميتيورولوجيست أنا أعرف، لأنه الخبير في علم الشهب والنيازك. على أي حال قد ورد أن جاك هارتون يقول أن حفرة رأيناها في المكان الذي يشير إليه هؤلاء الرهبان من كانتربري من إنجلترا على سطح القمر، وآثار هذه الحفرة جديدة بالنسبة لعمر القمر، أي أن عمر هذه الحفرة بضعة قرون. ويقول جلوردانو برونو أنه في القرن السادس عشر كان هناك عالم هذا العالم الذي كان في القرن السادس عشر كان يؤمن أن هناك كواكب أخرى يعيش فيها المخلوقات كما نعيش على الأرض. بسبب هذه الجريمة هذا العالم قد حرق حيا. كانت أوروبا في ظلمة شديدة في تلك الأيام، لأنه نطق هذا الصدق، هذه الحقيقة التي ذكرها القرآن الكريم قرن 14 قرنا، وبسبب هذه الجريمة حرق هذا العالم حرقا. هؤلاء حرقوا أحياء ولكنهم لم يعرضوا عن الحق. وإنني أشكر الأستاذ عبد الوهاب على ما أرسل لي هذا القول القيم، وجزاكم الله أحسن الجزاء. لقد تحدثت عن معجزات الكتاب المقدس، وكانت عندي عبارات أخرى عن المعجزات في الكتاب المقدس، ووجدتها على مكتبي ولكن لا حاجة لذكرها، وسوف ننتفع بها في فرصة أخرى. في معرض الحديث عن المعجزات أريد أن أذكر أنه ينسب إلى الرسول صلى الله عليه وسلم معجزات اقتدارية، ولا تنسب إليه فقط بل هي ثابتة بشهادات قطعية في كتب موثوق بها من رواة ثقات، وهي مذكورة في البخاري وفي كتب أخرى من بعدها مثل الخصائص الكبرى، ولكن لن نذكر شيئا من الخصائص الكبرى لأنها ما ورد فيها مشكوك فيه إلى حد كبير، وإنما أكتفي بذكر الروايات الواردة في صحيح البخاري. وإلا يصعب التمييز بين الحديث الصحيح الحق وبين ما وضع فيما بعد 4-5 قرون. लोगों ने बना ली हैं बातें जो बना लिया करते हैं, मगर वो वाक़यात जो कतई शहादत से الناس يضعون ويخترعون من عندهم، ولكن الأحداث التي هي قطعية بشهادات الناس وذكر في البخاري أذكرها لكم، ثم أذكر لكم بعض المعجزات الاقتدارية التي وقعت في زمن المسيح الإنسان. وهذه المعجزات الاقتدارية لم تقدم للأعداء كإعجاز في صدر الإسلام وفي هذا العصر، لأن المعجزات الاقتدارية تكون لزيادة إيمان المؤمنين فقط،
ومثل هذه المعجزات لو أريت للعدو فإنه لا يصدقها. لذلك قد أعلن القرآن صراحة وللأبد أننا لا نري المعجزات للتفرج كما يتفرج الناس على أعمال الشعوذة الساحرين، وإنما نقدم لكم معجزات عظيمة الآفاقية والتي تقع حولكم في أنفسكم، وعندما نقدم لكم أنتم ترفضونها. وفيما يتعلق بمعجزات اقتدارية للرسول صلى الله عليه وسلم فمنها البركة في الطعام. ورد أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان في سفر وكان معه 130 نفرا، فسأل هل عندكم من زاد للأكل، فجاء شخص بدقيق صاع دقيق حوج، ثم جاء كافر يرعى الغنم فاشترى منه غنما معزا وذبحها فأمر بقلي الكبدة فقليت فوزعت على الجميع. ولما طبخ اللحم ووضع في إناءين فأكلت الجماعة كلهم والشعب وبقي من اللحم بقية. فالرواية وهذه الأحداث أقوى سندا بكثير من معجزات بركة الطعام في زمن المسيح عليه السلام. فروايات هذه الأحداث أقوى سندا، وهي من رجالات ثقات، ومستوى البخاري في فحص الروايات كان عاليا جدا ولا مقارنة بينه وبين ما ورد في الكتاب المقدس. هذا ما ورد في البخاري كتاب الأطعمة. والحادث الثاني هو حادث انشقاق القمر، وقد تناولته من قبل وهو مذكور في البخاري أيضا في كتاب المناقب باب انشقاق القمر. ثم هناك معجزات وقعت على أيدي صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم. ورد في البخاري كتاب البخاري في البخاري كتاب المناقب أن أنس يروى أن الأنصاريين أسيد بن حضير وعباد بن بشر خرج في ليلة مظلمة من عند الرسول صلى الله عليه وسلم، فظهر لهما ضوء، وعندما انفصل السار إذ كان بيتهما في جهة مختلفين صار هذا الضوء أيضا جزئين مع كل واحد منهما ضوء. وهذا الضوء كان يهديهما الطريق. وعن أنس أن أسيد بن حضير وحماد قال أخبرني ثابت، وروى عن أنس أن أسيد وعباد كان عند الرسول صلى الله عليه وسلم، وأراهم الله تعالى هذا الإعجاز عندما خرج من عند الرسول صلى الله عليه وسلم. وقصة ظهور الضوء وسيره أمامهما ما حقيقته لا نعرف، ولكنها روايات قطعية والقرآن يصدقها، حيث قال الله تعالى نورهم يسعى بين أيديهم. فنورهم الروحاني تمثل إلى نور مادي، وهذا ليس مستبعد، بل هذا داخل في قدرة الله العظيمة ولا يخالف سنة الله تعالى، ولذلك لابد من الاعتراف به. وفي رواية عنهما أن النور الذي كان يضيء لهم الطريق إنما كان يخرج من عصاهما، سواء أضاءت العصي أو مشى نورا أمامه. فنحن علينا أن نبني على رواية البخاري لأنها أقوى. وهناك حادث محير آخر في البخاري، كان المهاجرون والأنصار كلهم يحفرون الخندق، ورأى جابر رضي الله عنه أن آثار جوع شديد في وجه النبي صلى الله عليه وسلم، فجاء إلى زوجته وقال لها هل عندك من طعام؟ فقالت صاع من شعير ومعز. الخلاصة أنه ذبح المعز ووضع القدر على النار لطبخ اللحم،
وأجن العجين المتوفر एक सा आटा जितना भी था उसे गूंद कर तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पैगाम भेजा आप चंद सहाबा के साथ आ जाएं। وبعث إلى النبي صلى الله عليه وسلم أن يحضر مع بعض من أصحابه. की शान के खिलाफ था कि जब भूख काम हो। والآن ما كان للرسول صلى الله عليه وسلم أن يأتي ببعض من صحابته مع أن الجميع جياع. صحيح أن جابر قال أن يحضر بعض من صحابته، ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم قام بإعلان عام، مما يعني أن الله تعالى كان أخبره بأنه سيري آية، وإلا ما كان ليثقل على صاحب هذا البيت. وفي حادث جوع أبي هريرة أيضا قام الرسول صلى الله عليه وسلم بإعلان عام، مما يعني أن الله تعالى كان قد بشره بأنه سيري معجزة البركة في الطعام. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم تعالوا إن جابر قد دعاكم للطعام، وقال لجابر لا تنزلوا القدر من النار ولا تخبزوا الخبز، مما يعني أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان تلقى خبرا وبشارة. وقال يجب أن لا تخبزوا الخبز أيضا. وجاء جابر إلى البيت فبدت زوجته تلومه وتقول يا ويلتاه ماذا فعلت؟ لم تستطيع أن تدعو الرسول صلى الله عليه وسلم بحكمة حتى أذعت الخبر الطعام للجميع. هذا من تبع النساء، إنهن يصابن بالقلق بسرعة. فقال لها إنني فعلت ما قلت لي ولم أقصر أبدا، وإنما الرسول صلى الله عليه وسلم بنفسه دعا الجميع. ماذا أملك؟ لا أملك شيء. فعندما جاء النبي صلى الله عليه وسلم قدمت ربة البيت العجين للرسول صلى الله عليه وسلم ووضع فيه لعابه ودعا بالبركة، ووضع في القدر أيضا لعابه ودعا بالبركة، ثم أمر بالخبز فهو توزيع الطبيخ، وأكل 1000 شخص ولم ينقص من الخبز واللحم شيء. وهذا ما ورد في البخاري في ذكر غزوة الخندق. فإذا كانت هناك رواية هي أسمى من الخرافات وهي من الحقائق فهذه روايات البخاري. وهناك رواية عن أبي طلحة أن 70 شخصا شبعوا من خبز عجين قليل، وهذا في صحيح البخاري. أن أبي طلحة رضي الله عنه أدرك من ضعف صوت رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه جائع بشدة، وأنه عنده ضعف شديد. فرجع إلى بيته وقال لزوجته أم سليم هل عندك طعام؟ فبعثت بعض الأرغفة في خرقة مع أنس رضي الله عنه. يقول أمير المؤمنين يجب أن تشكل بعض الأسماء الصعبة خاصة في اللغة الأردية، فهي ليس أم سليم بل هو أم سليم. يقول أمير المؤمنين على المترجمين أن يضعوا بعض التشكيلات الصعبة، هذا يسهل على القارئ. يقول أمير المؤمنين أن أم سليم بعثت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بعض الأرغفة في خرقة في قماش مع أنس. فلما جاء بالأرغفة فكان النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد مع صحابته، فوقف أنس فقال النبي صلى الله عليه وسلم هل بعث أبو طلحة معك طعاما؟ قال نعم يا رسول الله. فقام النبي صلى الله عليه وسلم مع صحابته وجاءوا إلى بيت أبي طلحة، فأسرع أنس إلى البيت وأخبر زوجة أبي طلحة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قادم إلى بيتنا وليس في بيتنا طعام. ثم جاء النبي صلى الله عليه وسلم أبي طلحة والصحابة فقال لأم سليم أحضري ما عندك من طعام، فقدمت له الأرغفة التي بعثت بها مع أنس، فقطعت قطعا ووضعت أم سليم سمنا
عليها عمل عمل الإدام وبوركت هذه الأرغفة. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو عشرة وكانوا يشبعون حتى أكل 70 شخص و80 شخصا من هذا الخبز. ووضعت وهناك حادث آخر يخبر كيف وضعت البركة في زاد قليل. هذا ورد في صحيح مسلم. وهناك حادث في البخاري أن أصحاب الصفة الذين لم يكن لهم عمل يدر عليهم بمال يعيشون به، لذلك أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم مرة أن من كان عنده الطعام شخصين فليأخذ أحد من أصحاب الصفة، ومن كان عنده طعام 4 فليأخذ معه 2 من أصحاب الصفة. وكان في نصيب رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 من أصحاب الصفة، وفي نصيب أبي بكر 3. فذهب هؤلاء 3 إلى بيت أبي بكر، ولكن أبي بكر أكل في بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وسلم على العشاء، ولذلك تأخر أبو بكر في المجيء إلى البيت. وقالت زوجته أم الرمان: أين ذهبت وتركت الضيوف في البيت؟ قالت: ألم تقدم لهم الطعام؟ فقالت: إنهم رفضوا الأكل إلا معك. فتضايق أبو بكر وغضب وأخذ يطعم الطعام، فكلما أخذوا اللقمة بورك الطعام وازداد أكثر حتى شبع الجميع، وبقي الطعام وكان أكثر من ذي قبل. अब ये जो वाक़या है बहुत दिलचस्प है। इस पहलू से कि हज़रत अबू बकर هذا الحادث مثيرة رائعة من حيث أنها تدل على سيرة أبي بكر رضي الله عنه. يقول الراوي أنه أكل عند رسول صلى الله عليه وسلم، ويبدو أنه ظن منه. أرى أنه مكث عند رسول صلى الله عليه وسلم لأنه كان يعرف أن الطعام قليل، فأراد أن لا يتحرج ضيوفه في بيته، ولذلك إذا امتنع عن الطعام. وهذا يتأكد من أن الراوي يقول أنه عندما رجع إلى ضيوفه غضب وقال: وأقسم أنني لن آكل لأنكم تأخرتم في تعاون الطعام. إن الذي يكون قد أكل لا يقول أنني لن آكل لأنكم تأخرتم، ولكن الراوي يقول أنه لما رأى موجة بركة في الطعام أكل منه وحل قسمه، وبقي الطعام بعد أن شبع ضيوفه أيضا. فهذه بعض أمور لطيفة من هذه الروايات تخبر كيف أبو بكر تعلم هذه الأساليب من الرسول صلى الله عليه وسلم، وإن كان هناك بون شاسع بين السيد والخادم. وهناك أحداث كثيرة في مسلم والبخاري أن البركة في الماء. هناك حادثة تدفق الماء من السقاء، وهناك أحداث كثيرة عن البركة في الماء في صحيح البخاري. وهناك حادث شفاء أعمى، يقال أن عيسى عليه السلام شفى العميان، ولكن نجد قصة شفاء الأعمى في الترمذي كتاب الدعوات. وحضر كفيف عند الرسول صلى الله عليه وسلم، فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن شئت دعوت لك أو صبرت وهذا خير لك. فقال: ادعو لي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: توضأ جيدا ثم ادعو: يا رب حقق لي حاجتي برحمتك وبوسيلة نبيك. وفي الترمذي وحاكم هذه رواية. وهناك رواية أخرى في أحمد بن حنبل وحاكم أنه شفي فورا، والله عالم هل شفي فورا أم بعد أيام، ولكن الشفاء فورا ليس مستبعدا، لأن هناك حادث شفاء عيون سيدنا علي رضي الله عنه فورا بالدعاء رسول صلى الله عليه وسلم ولعابه. فقد روى 3 من شهود عيان، وهم سعد بن أبي وقاص وسلمى بن عكوة وسهيل بن سعد، أنه في غزوة خيبر عندما أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يؤتي عليا الراية
وطلبه عندما طلب النبي صلى الله عليه وسلم علي بن طالب وعرف أنه مصاب بالرمد الشديد في عيونه، وكما ورد في أحمد بن حنبل أنه كان مصابا بالشدة حتى إن سلمة بن أكوى أتى به آخذا بيده إذ كان لا يستطيع فتح عينيه، فوضع النبي صلى الله عليه وسلم لعابه في عينيه فشفي فورا وكأنه لم يكن به رمد ولا ألم. وهناك في البخاري واقعة عن طفل شكت أمه أنه أبكم لا يتكلم، فدعا النبي صلى الله عليه وسلم بالماء وغسل يده وتمضمض فيه وقال اسقي هذا الماء ورشي عليه منه. ففي السنة التالية جاءت المرأة وقالت أن ابنها شفي تماما. وفي البخاري هناك معجزة الشفاء الرجل المكسورة، وفي ابن ماجه أيضا رواية عن معجزة الشفاء المجنون بمعجزة النبي صلى الله عليه وسلم، كما كان عيسى بن مريم عليه السلام يشفي المرضى. وفي صحيح البخاري معجزة البركة في ذاكرة الصحابين. أبو هريرة لا مثيل له بين الصحابة في ذكر الأحاديث، إنه أكثرهم رواية لأحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى إن كل إنسان يعرف اسمه، وكأن الروايات لم تروى إلا عن أبي هريرة. فسئل مرة أنت لم تمكث مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا 3-4 سنوات وتذكر روايات كثيرا، فقال عندما آمنت كنت متأخرا في الإيمان فلازمت المسجد لأسد هذا الفراغ، فلازمت المسجد حتى أنني كنت لا أخرج من المسجد من أجل الطعام ولا لأي حاجة أخرى، وكان يصاب بنوبات الإغماء من شدة الفاقة، ولكنه حفظ الكثير، ويقول أنني حفظت الكثير من روايات رسول الله صلى الله عليه وسلم، وذلك ببركة دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم مرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مرة من مد رداءه إلي الآن وحاول أن يحفظ ما أقول الآن فلن ينسى شيئا مني، فمددت ردائي، وعندما انتهى الرسول صلى الله عليه وسلم من كلامه حفظت كل ما قال الرسول صلى الله عليه وسلم، ومنذ ذلك لم أنسى شيئا. فهذه زيادة قوة الذاكرة، وهذه البركة أيضا إعجاز كبير. وقد ذكر البخاري المعجزة التي غاصت فيها قوائم فرس السراقة في الرمال، وهناك معجزة سورة السير الجمل الذي كان مريضا مرهقا لا يقوى على السير، وكل هذه إعجاز دعاء النبي صلى الله عليه وسلم، ورغم أنها معجزات عظيمة إلا أنها لم تقدم على الكفار كدليل على صدق النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا دليل على عظمة القرآن والإسلام. فهذه أمور عظيمة، ولكن نقول إنها قصص تخصنا فقط وتزيد إيماننا، نحن رأيناها وشهدنا عليها، ومع ذلك لا ندعوكم إلى الإسلام بسببها. هذه المعجزات الاقتدارية آفاقية قد شهد عليها أهل ذلك الزمن ويشهد عليه من يأتي في المستقبل، وهي أمور لا يأتي بها مشعوذ. وهذه المعجزات التي أذكرها نحن نعرف أنها حق، ولكنها قد ذكرت للكثيرين، والتاريخ مليء بمثل هذه الأمثلة، ولكن أكثر هذه الأحداث ثقة وصحة ووقوعا هي معجزات النبي صلى الله عليه وسلم، فهي الأحق بالتصديق. وكما قلت هناك أحداث كثيرة وحديث كثيرة جمعتها من البخاري، ولكن لم يبقى وقت، ولذلك لا أذكرها أكثر من ذلك. سوف يمكن أن ننشر هذه الروايات التي هي أكثر سندا وصحة فيما بعد. نحن بعيدون عن زمن الرسول صلى الله عليه وسلم، وكان هذا الزمن
يقتضي إحياء معجزات الرسول صلى الله عليه وسلم من جديد. إذ صارت بيننا وبين الرسول صلى الله عليه وسلم شقة 13 قرنا، وجاء زمن الآخرين، ويمكن أن يقول الناس إنها قصص فارغة بالية لا نعرف حدثت أم لا، ولكننا نحن الأحمديين المسلمين قد رأينا هذه المعجزات على أيدي المسيح السام، وقد شهد عليها جماعة من صحابته، وقد شهد عليها الأتقياء الذين قد قابلناهم ونعرف أنهم أهل التقوى وصادقون، ولا يستطيعون أن يختلقوا شيئا من عندهم. وسوف أذكر لكم بعضا من هذه المعجزات لكي تتم المقارنة بين المسيح السابق وبين هذا المسيح من حيث المعجزات. وقد ذكر المباحثون أن ما ينسب إلى المسيح لا يمكن تصديقه وإنما قصص فارغة لا يمكن الاعتماد عليها. وقد ورد في فيكس كومنتري أن الواقع أن بعض اليهود دخلوا في المسيحية فنسبوا إلى المسيح ما سمعوه من قصص الأنبياء السابقين، وبعض القصص التي يذكرها المسيحيون هي أتت من الوثنيين اليونان الذين دخلوا في المسيحية فأتوا معهم بما اشتهر عند اليونان من قصص قديمة ونسبوها إلى المسيح. فهذا هو الإبهام والغموض والشك الكثير عندهم. ولكن هذا التاريخ الذي تكون في هذا الزمن أمام أعيننا في هذا الزمن سوف أذكر لكم بعض الأمثلة منه ثم يبلغ هذا الموضوع إلى منتهى، ولكن لا أتكلم أكثر من ذلك فيما يتعلق بمعجزات المسيح. وكتب في سيرة المهدي حضرة مرزا بشير أحمد أنني سمعت من أمي المحترمة، لقد ذكرت لي أمي المحترمة أن المسيح السام كان مرة يتنزه في بستانه ومر بشجرة برتقال، وتقول أمي لا أتذكر هل قلت أنا أم غيري إني أريد برتقالة، وما أن الموسم لم يكن للبرتقال وكانت الشجرة فارغة من أي برتقالة. فمد المسيح السام يده إلى الشجرة ورجعت يده فيها برتقالة طازجة وآتاها لمن سأل هو إياها. فحضرت أم المؤمنين زوجة المسيح السام كانت معه، ولكنها لا تتذكر هل هي قالت أم قال غيرها بأنه يريد البرتقال. إذا كان لم يكن الموسم موسم البرتقال فهي ليست التي سألت البرتقالة. يبدو أن أحد أولاده سأله. يقول مولوي مرزا بشير أحمد أنني سألت مولوي شير علي عن هذا الحادث فقال لقد سمعت هذه الرواية من الخليفة الثاني بنفسي رضي الله عنه. كان يذكر أن المسيح السام مد يده بسؤالي أنا، وهكذا رجعت البرتقالة في يده. فهاتين الروايتين معا تبين أن الشخص العاقل البالغ صاحب ذاكرة قوية بعض الأحيان يرى الحادث ولكنه لا يتذكر ماذا حصل بالضبط. والخليفة الثاني قد صدق رواية أم المؤمنين، والمولوي شير علي هو الراوي لهذا، وقد نشر هذا الحادث ولم ينكره الخليفة الثاني، بل كانت هذه الحادثة شهيرة في بيتنا بأن المسلم الموعود في صغره مرة سأل المسيح السام أنه يريد برتقالة، فمد المسيح السام يده إلى شجرة فكانت البرتقالة في يده. وهذه المعجزة العظيمة لا تقع يوميا، والحق أنها تقدم مقارنة شيقة بين مسيح موسى وبين مسيح محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لقد سأل المسيح من تينة أن تعطيه ثمرة
التين ولكنها رفضت إذ لم تكن الشجرة التين أي ثمر، فلعنها المسيح عليه السلام فجفت الشجرة كما يقال. ولكن مسيح الرسول الله صلى الله عليه وسلم جاء للإحياء فعلا، وجاء برسالة أمل وحياة للأبد للأزمان التالية. ولذلك عندما مد يده إلى الشجرة رجعت يده مليئة ببرتقالة. ويذكرنا هذا بيت الشعر للمسيح السام: لقد جاء الربيع في زمن الخليفة هذا حيث تجد بستان مليئة بالأزهار والثمار، فهذه بشارة عن معجزات تقع في الأحمدية. فسواء سميتم هذه المعجزات اقتدارية أو كشوفا، لأن كشوفا أيضا كانت تقع كثيرا للمسيح السام، فأيا كان تفسيركم لهذه المعجزات إلا أنه لا يمكن إنكار وقوعها، لأن رواتها الثقات هم صحابة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام الذين نعرفهم نحن جميعا. كل من عاشوا في قاديان هم موجودون اليوم، وكل واحد منا يعرف أن هؤلاء لم يكونوا كاذبين أبدا. أما أم المؤمنين كانت سديدة القول جدي. مرة كنت كتبت مقالا حولها وكنت قلت فيه أن انطباعا ارتسم في قلبي أنها كانت صادقة، وكانت دائما تقول قولا سديدا لا تضيف من عندها شيئا في حديثها ولو على المزيح. لم أرى أحدا مثلها سديد القول. كان المصلح الموعود والمرزا بشير أحمد وغيرهما من الصحابة الكبار كانوا يضيفون بعض المزاح في حديثهم، وهذه فطرة إنسانية وليس كذبا، وإنما هو تزيين للكلام. أما حرم المسيح السام فكانت لا تفعل هذا، بل كانت تقول قولا سديدا خالية من أي شوائب، فروايته قطعية وتؤكدها رواية المصلح الموعود. إنني أشرح لكم هذا الأمر، لماذا هذا الاختلاف بين الروايتين ولماذا اختلفت الروايتين. لا شك أن المصلح الموعود كان صغير السن في ذلك الوقت، حيث لم يعرف أنه يصل المسيح السام ثمرة في غير موسمها، وإلا لم يصل إياها. فكانت أم المؤمنين كانت اشتبه عليها هذا الأمر، وكان لا تعرف هل أنا سألت عن غيري سأله، ولذلك أخذت الحيطة وقالت لا أعرف بالضبط. ولكنها تشهد أنها رأت هذا الحادث بأن برتقالة وقعت في يد المسيح السام عندما مد يدها إلى الشجرة. فهذه معجزة بركات النبي صلى الله عليه وسلم، حيث أعطي خادمه إعجازا أكثر من إعجاز المسيح الموسوي. فكيف يحق لهؤلاء النصارى أن يقولوا أن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يري المعجزة؟ إن معجزاته تظهر اليوم منذ 14 قرنا حتى اليوم على يد خدام النبي صلى الله عليه وسلم. وكنا نسمع أن الغمام كان يظلل موسى وأصحابه، وقد فعل الله تعالى مع المسيح السام حتى قبل أن يصبح مسيحيا، وهكذا كان يعامله الله تعالى حتى قبل بعثته. مرة جاء من بتالة إلى قادين العربة، وكانت الركاب يركبونها أولا ومن كان يدفع النقود أولا كان يركبها. أحد الهندوس ركبها في الناحية التي فيها ظل، والمسيح السام جلس في الناحية التي فيها شمس محرقة، ولكن الله تعالى جعل غمامة تظلل المسيح السام طول المسافة من بتالة إلى قاديان. وراوية هذا الحادث هي أم المؤمنين رضي الله عنها حرم المسيح السام، وهي تقول أنني سألت المسيح السام فماذا كان تأثير هذا الحادث على هذا الهندوسي، فقال
أنه تأثر من ذلك بأنه حادث غير عادي، ولذلك بعد أن نزل من العربة جعل يستعطفني ويعترض علي، فترون أن الهندوسي أيضا صار شاهدا على هذه المعجزة، فنجد هذه الشهادات على هذه الشهادات. وهكذا الأنبياء يشهدون للأنبياء الآخرين لمن سبقهم ولمن يأتون بعدهم. وحادث تهدم السقف في سيالكوت قد سمعتم كثيرا، وقد ذكرها حضرة مرزا بشير أحمد أيضا في بيت قديم كان نائما على سقف غرفة في الطابق الثاني ومع أناس آخرين، فسمع من عمود خشبي للسقف صوتا كأنه يريد أن ينكسر، فأيقظ أصحابه وقال، ولكنهم قالوا لا أنت تتوهم، فناموا. فأيقظوا مرة ثانية وثالثة وأكد عليهم أن يخرجوا لأن السقف لا وشك تهدم. وفي الحادث أكيد رباني أن هذا الحادث كان من أجل المسيح السام، إذ كان موقنا أنه ما لم يخرج الآخرون وباقي هو على السقف لن يتهدم. فعندما خرج الآخرون وخرج المسيح السام بعدهم وكان لا يزال على السلالم الغرفة المجاورة، سقط السقف بقوة حتى تهدم سقف الغرفة السفلية أيضا. وهكذا الله تعالى نبأه وأنقذه من الخطر. وقد حكيت لكم قصة المنشي ظفر أحمد كيف صار فوقه الماء وتحته الماء عندما سقط في الماء كما قال المنشي الإنسان. والآن أحكي لكم واقعته البركة في الطعام، وهي رواية حضرت أم المؤمنين التي يمكن أن يقول المرء عن روايتها أنها صادقة وإلا فلينزل علي العذاب، فروايتها مبررة من كل مبالغة. قالت صنعت الرز مع اللحم للمسيح السام، كان لا يكفي إلا لحضرته، وكان النواب محمد علي خان مقيما في البيت المجاور لبيتنا، وكان بعد هذا البيت بيت الدكتور حشمة الله الذي كان طبيبا خاصا للمسلم الموعود، وكنا نذهب إلى بيته ونحن صغار، وكانت لي صداقة حميمة مع أولاده، وكنا إخواننا جميعا نحبه، وكان يعالجنا وكان لطيفا كريما يحكي قصصا جميلة، وكنا نذهب إليه بنية الاستفادة من صحبته. فتقول أم المؤمنين أن حضرة النواب محمد علي خان جاء مع أهله وأولاده كلهم. كانت هذه الزوجة زوجة النواب الأولى، إذ لم يكن النواب قد تزوج بنت المسيح الموعود عمتنا إلا فيما بعد. فجاء النواب إلى بيت المسيح السام مع زوجته الأولى وأولاده عبد الرحمن وعبد الرحيم وغيرهما. فتقول أم المؤمنين أنهم جاءوا إلى بيتنا وقلت للمسيح السام أن الرز قليل جدا لأنني لم أصنعه إلا لك. فدعا المسيح السام وجاء عند الرز ودعا وقال الآن وزعي بسم الله، فبورك هذا الرز بركة غير عادية حتى كفى أهل بيت النواب. وكذلك أرسلنا هذا الرز إلى بيت مولي نور الدين ومولي عبد الكريم وغيرهما، لأنه قد اشتهر أنها رز مبارك ببركة خاصة، ولذلك جاء الناس إلى بيتنا وطلبوا منا هذا الرز فأعطينا الجميع وكفاهم جميعا بفضل الله تعالى. والآن اسمعوا واقعة بركة وضعت في الرز، ولكنه رز حلو يسمى زردة، وتتعلق بضيوف جاءوا من الخارج.
अब चावलों ही का एक और वाक़या जर्दे के जिक्र में मिलता है जो बैरूनी मेहमानों से रखता है। واقعة بركة وضعت في الرز الحلو. एक दफ़ा हज़रत मसीह يقول ميا عبد الله السناري أنه مرة دعا المسيح السام إلى بيته بعض الضيوف إلى الطعام في بيته، فمما هم يتناولون الطعام وعندما حان وقت الطعام جاء ضيوف آخرون بعدد مماثل وامتلأ المسجد المبارك بالضيوف. فقال المسيح السام إلى أهل بيته هناك ضيوف آخرون فابعث المزيد من الطعام، فدعته زوجته داخل البيت وقالت الطعام قليل لأنني أعددت لهؤلاء الضيوف وربما يمكن أن يكفي الضيوف الجدد، ولكن الرز الحلو والزردة قليل جدا، أرى أن لا نبعث لهم الرز الحلو. هكذا كان يجري الحديث داخل البيت، وإلى الآن نتحدث هكذا داخل البيت. فقال ابن سينسم هذا لا يليق، قدمي لي إناء رز، فوضع عليه منديلا وأدخل يده من تحته وأدخل نامله داخل الرز، ثم قال وزعي الطعام على الجميع الله تعالى سيبارك. ويقول ميا عبد الله السناري أن هذا الرز أرسل للجميع وأكل الجميع وقد بقي منه. وفي معظم الروايات هذه الجملة في زمن المسيح الناصري وفي زمن الرسول صلى الله عليه وسلم في زمن المسيح السام أيضا بأنه بقي منه بقية، مما يعني أنه ليس مبالغا فيه، بل هذا تأكيد رباني مزيد بأنه من الله إعجاز وبركة خاصة من الله تعالى. ولا ننظر إلى موجة شفاء العين. كانت هناك سيدة أفغانية اسمها لال بري، وكانت من منطقة أفغانستان، وكانت هاجرت إلى قاديان، وهي زوجة السيد خانمي، وكانت صالحة مجابة الدعاء وتخدم في بيت ميا بشير أحمد، إذ كانت زوجته أيضا أفغانية، فكانت صديقة لها وتقيم في بيتها وتخدمها بكثرة. كانت تأتي وتزور بيتنا أيضا، ولها قصص جميلة معنا، وأولادها كلهم مخلصون فدائيون، بعضهم مقيمون في ألمانيا وكندا وباكستان وأفغانستان في كل العالم. وهي تقول مرة أصبت في عيني بالرمد الشديد، أحمرت عيني وكانت تؤلم جدا وكنت لا أستطيع أن أفتحها، وحاول والدي علاجي ولكن بدون جدوى وازداد مرضي. وكانت ذات مرة أمي تضع في عيني الدواء قسرا، وكانت رضوية في ذلك شديدة مؤلمة، وأتذكر أنه كان يضيفون إليها مواد كيميائية شديدة، وكان الأولاد يتهربون، وكان الشخصان الثلاثة يسيطرون على الولد حتى يوضع دواء في عينه. فتقول السيدة أن أمها أخذتها لتضع في عينها الدواء، فتهربت خوفا وقلت أنا سأذهب إلى المسيح وهو الذي سيعالجني. فوصلت باكية وعيني محمرتان تؤلمان، وتقول وصلت بصعوبة إلى المسيح السام. تقول أتذكر أن عيني كانت، يقول أمير المؤمنين أتذكر أن عيني أيضا كانت تصاب بالرمد كثيرا في صغري، فكنت أتألم وأبكي من شدة الألم، فوضع المسيح السام لعابه بأنملته ووضعه على عيني كأنه يدعو، ثم مسح به عيني بلطف ومحبة ومسح على رأسي وقال لا إن شاء الله ستشفين ولن يعود المرض إليك. وهذا كما فعل الرسول صلى الله عليه وسلم أيضا. وتقول واسمها أمة الله وكانت تسمى لال بري، أنني صرت الآن 70 سنة ولم أصب بعد ذلك الحادث بالرمد ولا مرة.
يقول أمير المؤمنين وقد رأيت هذه السيدة حتى وفاتها ولم أرى عينها مصابة، كانت ترى بجلاء ولم يكن بها مرض ولا ألم بفضل الله تعالى. وهذا يدل أن معجزات الأنبياء الأولين أيضا كانت صادقة حقيقية، ولكنها لا تكون للأعداء وإنما تكون للمؤمنين لتقويتهم ورفعهم بأن بينهم إنسان مختار مقرب إلى الله تعالى وأن لها مطلق القدرة. فالله تعالى يري هذه المعجزات لأهل الإيمان لزيادة إيمانهم. والحافظ نبي بخش قال له الأطباء أنه مصاب بمرض الموتية وهو غشاء رقيق يغطي العين حتى يعمل الإنسان، فوصل إلى المسيح الإنسان فرقاه المسيح الإنسان بحمد الله وقال سوف أدعو لك. فقال الحافظ أن هذا الغطاء وغشاء غاب ولم أصاب بهذا المرض بعد ذلك حتى آخر عمري. وهناك قصة إعجاز الدعاء المسيح الإنسان بصدد النواب عبد الرحيم خان، كان على وشك الموت لمرض شديد، فدعا المسيح الإنسان له فلم ينفع الدواء، فقال المسيح الإنسان لله تعالى إني أشفع له يا رب، فزجره الله تعالى بشدة وجلال وقال من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. فأصيب المسيح الإنسان برعدة شديدة من شدة الوحي الزاجر، كيف تتجاسر على الشفاعة بدون إذننا؟ فأخذ المسيح الإنسان يستغفر الله تعالى وهو يرتعد وكان في قلق شديد، فأوحى الله إليه إلهاما آخر وقال إنك أنت المجاز وأنت المجاز، نجيز لك بالشفاعة ونازل لك بالشفاعة، فشفع وقال لأهله سوف يشفى إن شاء الله. ففجأة رجع الولد من الموت إلى الحياة، ولقد رأيناه وقابلته وتكلمت معه وكان صديقا حميما لخالي، وقد كان صحيحا معافا حتى آخر عمره، وقد رزق عمرا طويلا وكان له أولاد. أما معجزة الشفاء عبد الكريم فهي شهيرة تعرفونها، عضه كلب مجنون ومسعور فعولج فشفي فعاد مرضه، وكان خضع للعلاج في كسول في مصيف شملة، وعندما عاد مرضه اتصلوا بهذا المستشفى فقالوا sorry nothing can be done for عبد الكريم ناسف، لا يمكن فعل شيء الآن لعبد الكريم لأن هذا المرض إذا عاد فلا يشفى مرضه. فمال المسيح الإنسان للدعاء بالشدة وقال يا رب أنت قادر أنت قوي، فتمنه الله تعالى، فبشر المسيح الإنسان أصحابه باستجابة هذا الدعاء بشفاء الطفل عبد الكريم. ولا قيمة، وقال حضرته لأصحابه ولا قيمة لهذه الرسالة البرقية التي أتت من مستشفى كسولي من مصيف شملة، وقال لا قيمة لهذه الرسالة البرقية بل الله قادر، وهذا ما حدث. وسجل أصحاب هذه المستشفى الحكومية أيضا هذه الواقعة النادرة، وقالوا لم نرى حالة واحدة حتى يعود مرض الشخص عضه كلب سعور فيشفى ثانية وينجو من الموت. فبفضل الله تعالى هذه المعجزة حية خالدة حتى اليوم، إذ ترعرع هذا الولد وتزوج وأولاده مقيمون في حيدرآباد دكن الهند اليوم ويشاهدون درسي هذا الآن. وقبل سنة وسنتين قلت لهم إنهم يشاهدونني وقد قالوا لي نعم نحن موجودون ونشاهد درسك. فهذه معجزات حية خالدة تنتشر في العالم وتشهد عليه الدنيا كلها. فمعجزات الأنبياء الأولين التي تعتبر خرافات وأهم ليست أهم بل هي حقائق وقد ظهرت اليوم أيضا.
الآن وقت الأسئلة، لذا سنكمل حديث معجزات القرآن الكريم غدا إن شاء الله تعالى. सवाल फरमाइए। कहते हैं आधा घंटा सवालात का था, मगर सवालात ज़्यादा हैं नहीं। उम्मीद है हम 10-15 मिनट 20 मिनट में फारग हो जाएंगे। क्या सवालात हैं फरमाइए। يقول نصف ساعة للأسئلة. ما هو سؤالك؟ बाहर से भी आए होंगे। أرجوك أن تقرب الميكروفون إليك. لابد أن تكون الأسئلة قد جاءت من الخارج أيضا. السلام عليكم. وعليكم السلام. سؤالي بشأن المعجزات البركة في الماء والطعام. كيف نفهم هذه الظاهرة على ضوء القاعدة العلمية التي تقول بأن المادة لا يمكن إيجادها ولا إفناؤها؟ يقول أمير المؤمنين إن كلتا القاعدتين قد ثبت بطلانها علميا. أن في أي زمن تعلمت العلوم إنك عالم، والمفروض أن تعرف أن نظرية عدم فناء المادة قد ثبت بطلانها، ولقد أنفقوا المليارات وصنعوا أنفاقا في تحت الأرض في أمريكا وإيطاليا، حيث يقومون بتجارب وفحوص لمعرفة عمر البروتون الذي يعتبر أنه أكثر قابلية لعدم الفناء من أي شيء آخر. والدكتور عبد السلام يقول طبقا لنظريته الحسابية أن عمر البروتون هو حوالي 10 raised to the power of 33 ضرب 10 في 10 33 مرة. وقد قال لي الدكتور أن هذا هو عمر البروتون، وقال لي في آخر اللقاء ليس مستبعدا أن تؤكد بحوثهم في نهاية المطاف ما أقول عن عمر البروتون، وإذا حصل ذلك فإنه سيحوز إلى جائزة نوبل أخرى. فالقول أن المادة لا تفنى قول باطل، وكذلك قد بطل القول أن المادة لا يمكن أن تخلق. قد أثبتت البحوث التي يجرونها حاليا على جزيئات المذرة أن بعضها كالبوسون مثلا تخلق مثيلاتها تلقائيا بعد الفناء. إلى أي مدى يمكن أن تسمى إلى أي مدى يمكن أن تسمى هذه مادة؟ فهذه قضية أخرى، لأن هذه لا حجم لها غير أنها تدخل في تعريف المادة والموجود حتما، لأن اجتماعها يشكل ذرة في الأخير. मौजूदात में दाखिल है और उन्हीं के इज्तिमा से बिलाखिर बड़े पार्टिकल्स बनते हैं। तो ये जो ख्याल था कि आगाज अदम से हो ही नहीं सकता, ये भी गलत है। فالقول أن المادة لا يمكن خلقها من العدم قول باطل، فليس بمستبعد من ربنا القادر الذي خلق هذا الكون ويرينا تجليات قدرته أن يكون يعمل بقوانين لا علم لنا بها. والشكل الثاني لفهم هذه الواقعات هو الكشوف التي لا يمكن إهمالها، فهناك تجارب كشفية يمكن أن يرى تأثيرها ونتيجتها كحقيقة ثابتة مرئية. لقد أثبت من الناحية النفسية أن الكشوف تخلق الطاقة فعلا، فالعالم رايزل قد أثبت ذلك من خلال التجارب التي أجرى في تشيكوسلوفاكيا، فإنه قام بتنوين المرضى بالتنميم المغناطيسي، وخلال نومهم أعطاهم انطباعا مثلا أعطاهم انطباعا أن طاقة لبن هذه البقرة تنتقل إليهم فعلا. ويقول رايزل أنه قد قام بهذه التجارب عليهم عدة ليال، وبعد ذلك كلما استيقظوا من نومهم المغناطيسي شعروا أنهم أكثر حيوية وطاقة. ويقول أننا شربنا اللبن جيدا وتمتعنا جيدا، وأنهم لم يشعروا أي ضعف رغم أنهم لم يأكلوا طعاما في هذه الفترة. ويقول رايزل أنه قام بوزنهم قبل إخضاعهم لهذه التجربة وبعدها، ومع أنهم لم يأكلوا شيئا إلا أنه لم ينقص وزنهم شيئا. فهذا ما قاله هؤلاء العلماء، وهم علماء وشباب علماء، وهم ليسوا من رجال من العلماء.
حقيقة ولكنهم يمكن الاعتماد بهم. ورايزل هذا يعمل أستاذا جامعيا في كاليفورنيا وسانتياغو. لقد هاجر هناك ولا أدري هل هو على قيد الحياة أم لا. لقد حاولت الاتصال به قبل بضع سنوات فعلمت أنه حي ويعمل أستاذا هنالك، فذهبت للقائه ولكني لم أجده هنالك إذ كان في جولة لإلقاء محاضرات في بلد آخر. فعلى الإخوة في كاليفورنيا أن يبحثوا عنه، فلو كان حيا فسوف أذهب بإذن الله للقائه ولمعرفة حقيقة تجاربه لأقوم بالتحقيق المزيد من التحقيق. فالشواهد تثبت أن أصحاب هذه التجارب تشعر بإحساسات قوية بحيث تتحول إلى الحقيقة فعلا. لا شك أن هناك واقعات لم يستوعبها العلم بعد هذا. أما إذا لم تعتبر واقعات البركة هذه أحداثا مادية فيمكن اعتبارها كشوفا عظيمة يمكن أن تطمئن بأي طريق، إلا أنه لا بد لك من الاعتراف بهذه الواقعات التي قطعية لا يمكن إنكارها. طيب डॉक्टर हमीदुर्रहमान साहब इस वक्त बैठे देख रहे होंगे, हमारे बड़े मुखलिस फिदाई आदमी अमीर हैं. سيكون أخونا الدكتور حميد الرحمن يشاهد هذا الدرس، وهو أخونا مخلص جدا وهو أمير جماعة لوس أنجلس. عليه أن يعرف يستعلم من البعض يوجد دكتور رايدل في المناطق الشرقية الناطقة بالإسبانية في أمريكا، لأنه هاجر إلى تلك المناطق من تشيكوسلوفاكيا. لو كان حيا فإني أحب أن أقابله لأنني أريد أن أتأكد منه من صحة ما قرأته في الكتب الآخرين نقلا عنه، لأنها أمور هامة وأريد أن توثيقها منه. أنا أريد أن أذهب إليه إن شاء الله وأعرف منه. هناك أخ يقول لقد ذكرت أنه وجد قبران لشخص اسمه جون في جزيرة. يقول أمير المؤمنين نعم تذكرت أن اسم هذه الجزيرة التي وجد في قبر شخصان اسمها يحيى، اسم هذه الجزيرة بيتموس. هناك مجموعة من الشباب والأخوات يقومون بالتحقيق، منهم الأخت مهادبوس وهي مسؤولة عن التحقيق عن يحيى عليه السلام، وقد قامت ببحث قيم. وعرفت من ما قدمته من تحقيق لأول مرة أن هناك جزيرة اسمها بيتموس، وهي منطقة جبلية قاحلة، وعثر على رسائل القديس اسمه يحيى، وهي محفوظة في المصادر المسيحية. أما قبور شخصين فهي موجودة في جزيرة أفيسوس، وهي على منطقة في تلك المنطقة. وهذه الجزيرة تابعة لتركيا وتقع في شمال غربها على تخوم اليونان. وكان النصارى يذهبون إلى تلك المنطقة ويمرون بها، وكانوا ينشرون دينهم هناك. ويبدو أنهم كانوا يسافرون في السفن البحرية قريبة من الساحل، وليس بعيدا أن يكون يحيى عليه السلام قد ركب سفينة قادمة من فلسطين ووصلها إلى تلك المنطقة، فلكي يبقى مختفيا لكي لا تقبض عليه الحكومة الرومانية بقي هناك في تلك الجزيرة مدة. وقبرهما يوجدان في أفيسوس. أفيسوس هذه EPHESUS، هذا هو اسم EPHESUS، هذا هو اسم الجزيرة.
هناك سؤال آخر من أخ من لندن يقول: أخ، لقد حفظ الله في القرآن الكريم ما عجبه من أدعية الأنبياء بكلماتهم، فهل كان كل الأنبياء يتكلمون باللغة العربية؟ القرآن لا يقول أنه حفظ أدعيتهم بلسانهم، ومعظم الأنبياء التي ذكرهم القرآن الكريم كانوا من المناطق العربية. نحن لا نستطيع أن نخبر بالتأكيد أنه كان يتكلم بالعبرية بالعبرانية، ولكن تنسب إليه العبرانية. والحقيقة أن العبرانية سورة مشوهة للعربية، وقد تشوهت شيئا فشيئا حتى انحرفت عن العربية كثيرا، ولكن لا يزال هناك شبه كبير بين العبرانية والعربية. حتى إننا عندما نقرأ الكلمات العبرانية نجد ما يماثلها من كلمة عربية. أقول بعض الأحيان للأخت ما أن هذه الكلمة تبدو عربية، وتقول أنا لا أعرف، ولكن عندما نراجع القواميس نجد في العربية كلمة مماثلة للكلمة العبرية، فاللغة الأصلية هي عربية. ولذلك القرآن الكريم ذكر أدعيتهم العبرانية إلى قالب عربي، ولكن لا شك أن الأنبياء الآخرين كانوا يتكلمون بلغات أخرى، وليس ضروري أن يذكر القرآن الكريم أدعيتهم في لغاتهم غير العربية، ولو فعل ذلك لما فهم العرب شيئا. فالقرآن قد ترجم كلامهم إلى اللغة العربية. وهناك سؤال آخر في زمن سلمان عليه السلام نجد أن رسالته قرأت على ملك السبا وورد فيها إنه بسم الله الرحمن الرحيم، فمنطقة سبا تقع في العرب وهي في جنوب العرب، فيمكن أن يكون ما ذكر القرآن الكريم كلامهم باللغة العربية، لأن لغتهم الأصلية كانت العربية. فالقرآن ذكر أدعيتهم بقالب عربي، وفرعون لم يكن يتكلم بالعربية، والقرآن لم يذكر أدعية الأنبياء فقط، بل القرآن ذكر نقاشات فرعون مع موسى، وذكر كلام رجل من آل فرعون أيضا. فيبدو أن الله تعالى قد سجل بالعربية ما قالوا بلغة. السؤال آخر: لقد ذكر أمير المؤمنين بصدد إحياء الموتى، قرأ قول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، وقال أن المراد هنا إحياء روحاني وليس مادي. وقد قال أحد الإخوان المسيحيون يقولون في الجواب أن قرينة إذا دعاكم تدل على أن الإحياء هنا روحاني، ولكن بصدد المسيح ليس هناك أي قرينة كهذه، فهناك إحياء مادي. يقول أمير المؤمنين: يبدو أن هذا السؤال من اختراع عقل أحد المشايخ الأحمديين، لأن المسيحيين لا يمكن أن يعرفوا ذلك. وهذا الأخ الأحمدي لماذا يسأل ولماذا لا يقول أنني هكذا فكرت؟ فماذا يكون جواب هذا السؤال؟ الحقيقة أنني قد أخبرت أن القرآن الكريم له أسلوبه، فإنه كلما ذكر قصص الأولين فللإشارة إلى حقيقة تلك القصص قد استخدم تعبيرا مماثلا يعرف بها حقيقة الأمر والمفهوم الصحيح لما ورد في قصص الأولين. ولذلك قلت أنه في زمن سليمان عليه السلام تكلمت الطيور، والمسيح أيضا صنع الطيور. وبعد ذكر هذه المعجزات قال القرآن الكريم: إنها أمم أمثالكم، أي أننا نذكر اسم الطيور والحيوانات والدواب،
ونعني بها مجرد أمثال تشير إلى أناس وبشر. فالحق أن أسلوب القرآن عظيم جدا، فإنه يقبل قصص الأولين ولكنه يلقي الضوء على حقيقتها بالتعابير في أماكن مختلفة. وفيما يتعلق بعدم إحياء الموتى الماديين فقد ذكر القرآن هذا الموضوع في أماكن كثيرة. وإذا ما دام القرآن يقول قطعيا أن الموتى الماديين لا يمكن أن يحيوا، وهذه سنة الله تعالى لا تبديل فيها، فماذا يريدنا أكبر قرينة من ذلك؟ وعندما ذكر القرآن إحياء المسيح للموتى فلا يمكن أن يعني القرآن بذلك إحياء الموتى المادين، وإلا أصبح تناقضا في القرآن الكريم. لقد دفع القرآن الكريم هذا الإشكال، إشكال التعارض باستعمال لفظ الإحياء بحق النبي صلى الله عليه وسلم، وذكر أن الإحياء المذكور في القرآن الكريم هو إحياء روحاني وليس مادي. وهناك مثال آخر: والقرآن كتاب جامع متناسق جدا تجد فيه حل كل إشكال ويشد بعضه بعضا. مثلا لقد استخدم القرآن الكريم كلمة النزول مرارا، وهناك تعابير كثيرة للنزول في القرآن الكريم، وأكد بها أن النزول في العالم الروحاني فيراد به مجيء شيء نافع جدا من عند الله تعالى نعمة على الناس. ولذلك القرآن هو الكتاب الوحيد الذي لم يذكر دليلا، ولكنه أكثر من هذه الكلمات والاستعمالات التي نعرف بها أنها أدلة كثيرة. مثلا قد ذكر أن الحديد نزل مع أنه يخرج من الأرض، وذكر لفظ النزول بحق الحيوانات، نزلت الحيوانات التي تزود الإنسان باللبن. ثم ذكر لفظ النزول للمطر، المطر ينزل من السماء في الظاهر، ولكن التأكيد هنا أنه نافع جدا للإنسان. وأكبر من ذلك أنه ذكر أن الرسول صلى الله عليه وسلم من دون الأنبياء الآخرين قد نزل، وقال أننا أنزلنا فيكم ذكرا رسولا، أنه ذكر الله ذكر متجسد لله تعالى. فهذا استدلال قرآني ويوجد في كل مكان، فلا حاجة لأن نبحث عن قرينة بالنسبة للمسيح. فيما يتعلق بقتل الأنبياء فقد ظهر لنا أمر شيق. وعندما ذكرت جزيرة بطمس فكنت أخذت بصدده قولا آخر، وقد بعثه أخ اسمه عبد السمي، مكتوب بعده أحقر أم أخطر لا أتذكر، لا أيا كان اسمه فهو عبد السمي. فقد بعث لي قولا جيدا للمسيح السام يتعلق بقتل الأنبياء. لقد قلت من قبل أن هناك إمكانية أن يكون يحيى لم يقتل، وإنما تمت المحاولة فقط لقتله، ولكن الله نجاه فهاجر إلى أفسس وبطمس. وكنت قلت مترددا بأنه إذا وجدنا حديثا قطعيا لرسول الله صلى الله عليه وسلم يدل على قتل يحيى عليه السلام حتما نبحث عن هذا الأمر أكثر. وإذا كانت هناك يقول المسيح ويجب أن نعرف. لقد ذكر المسيح السام مشابهة بين السيد أحمد الشهيد ويحيى عليه السلام، وقلت أن المسيح السام لم يدعي قط ادعاء قطعيا أن يحيى عليه السلام قتل حتما، وإنما
तो अब्दुल समी साहब का मैं ममनून हूँ कि إنما ذكر رواية تتناقل الألسنة على استشهاده. وإنني أشكر الأخ عبد السميع सलीब أنه قد ذكر بعث لي قولا قطعيا بهذا الصدد. يقول المسيح السام لأن الصليب إنما يخص المجرم، لذا من المستبعد أن يصلب النبي، أي أن يعلق على الصليب ويموت عليه. शक वगैरह जो खबीस अमराज हैं كذلك إن الأمراض الخبيثة مثل الزهر إنما يصاب بها الخبيثون، الأنبياء لا يصابون بها. से कत्ल أن يقتل نبي مجرد قتل لا عيب فيه. खबीस चीज़ों के साथ उसका ताल्लुक न إذا لم يكن القتل مرتبطا بهذه الأمور الخبيثة فيمكن أن يقتل نبي، هذا ليس غير ممكن، ولكن قتل نبي من الأنبياء ليس بالثابت. الآن ترون إذا كان المسيح السامي يؤمن بقتل يحيى بصورة قطعية فكيف يمكن أن يقول ذلك؟ المراد أن قتل يحيى أمر مشكوك فيه، يظن أنه قتل. وقد قلت أنه يجب البحث في قتل حضرة سيد أحمد الشهيد أيضا، لأنني كنت قرأت في كتاب باحث عن تاريخ تلك الأيام أن ظن أن السيد أحمد الشهيد قد قتل حتما لا دليل عليه، وإنما الحقيقة أن السيخ قد قبضوا عليه وأخذوه معهم، ثم كيف كان مصيره لا نعرف حتما. لقد ذكر المسيح السام من أجل بيان المشابهة بين حضرة السيد أحمد السرهندي ويحيى عليه السلام، بأن يبدو أن يحيى أيضا قد قتل، ولكنه أضاف أيضا أن قتل نبي من الأنبياء ليس بثابت. فيجب أن نستمر في هذا البحث، وسوف نخبر الإخوة بنتيجة بحثنا بعد أن يكتمل بحثنا. هل هناك سؤال آخر؟ نعم، الدكتور مجيب، ثم ابن الحاجي جنود الله ورشيد فحقهم محفوظ محمد عبد الرشيد والدكتور بشير دار. डॉक्टर बशीर डार साहिब إنه هل تسمى بشير دار أم لا؟ لأن أخاك زفر لا يحب أن يذكر ما اسمه اسم العائلة دار. और ये बकायदा डार लिखते हैं साथ. يقول قولوا لي دكتور زفر ولا تقولوا دكتور زفر دار. ماذا تقول؟ لقد قلت أن عمر رضي الله تعالى قال اشترط. قلت، يقول أمير المؤمنين أنني قلت أن أبو بكر اشترط مع الكفار عن غلبة الروم، ويقول الآخ أن الشرط حرام. يقول أمير المؤمنين ليس كل الشرط حرام، بل الشرط الذي يكون في الميسر هو الحرام. القرآن حرم الميسر ثم ذكر معه حرمة تحريم الشرط. ويقول الرواة والمفسرون أيضا أن هذا أن ما قاله أبو بكر كان في زمن لم يكن الشرط قد حرم. يقول هذا الأخ لقد ذكرت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يضع لعابه على عرض المريض، فما الحكمة في ذلك؟ يقول أمير المؤمنين الحكمة أن اللعاب فيه شفاء، وقد قمت ببحث ووجدت أن هناك مادة مضادة للجراثيم. عندما نمضغ الطعام مرة بعد أخرى في فمنا ويختلط به اللعاب، والبحوث تؤكد ويقول الأطباء أن هذا اللعاب يعمل عمل المضاد للجراثيم،
فقبل أن يصل طعامنا إلى المعدة يقتل اللعاب كثيرا من الشوائب الموجودة في الطعام. فهذا إحدى الحكم. والحكمة الثانية أن اللعاب يعمل وسيلة لانتقال البركة من جسم الإنسان المقرب إلى المصاب. هذه سنة وهذا ما نعرف أن هذا يفعل. أما البصاق فشيء آخر وهو أمر مكروه، ولكن تبليل الأنملة باللعاب فليس بمكروه، وإنما هذا وسيلة لانتقال يمكن أن تكون وسيلة لإيصال البركة إلى المصاب. الآن تعال أنت يا أخانا محمد عبد الرشيد أخو الدكتور عبد السلام. يقول أمير المؤمنين أنت أخذت القرآن باليدين فكيف تحك أذنك كما هي عادتك؟ هذه عادته والإخوة يعرفون ذلك أنه يحك أذنه بإحدى يديه. يقول الأخ أن يقول قال الله تعالى إن الله فقير ونحن أغنياء. أنت لم تفسر الأغنياء. يقول من فماذا كنت أتحدث وماذا كنت أقول؟ قلت أن معناه أنه ميسور الحال. يقول الأخ أن الحديث هنا عن كبرياء اليهود. يقول أمير المؤمنين هل تريد أن تقول لي أنك قد قمت بالتفسير الذي أردته والآن آتني الفرصة لأقوم بتفسير هذه الآية؟ طيب تفضل، ما هو تفسيرك لهذه الآية؟ يقول الأخ إنني أريد أن أسأل. يقول من لا قل إنني أريد أن أخبر. يقول من لا تتواضع، يجب أن تخبرني ما تريد أن تخبر، أخبرني. يقول الأخ نحن أغنياء يشير إلى كبرياء اليهود. يقول من نعم لقد ذكر القرآن مران أنهم يعاملون الرسول بكبرياء وغطرسة وكانوا يتكلمون معه بالغطرسة، فلا شك في أن الحديث هنا كبرياء عن كبرياء اليهود. يقول الأخ إن الله غني. قال الله تعالى غني، والغني هو يعني الصمد. هل يمكن ذلك؟ يقول من لا يعني الغني الصمد، بل من معاني الصمد الغني. ذو الغني هو ذو مال وثروة، ومن معاني الصمد أيضا ذو معنى وثروة. والمعنى الثاني في هو عدم الاحتياج إلى الغير، لأن الله لا يبالي بأحد. فيقول الله تعالى فما قيمتكم أمامكم إنه لا يبالي بكم ولا بما تقولون، وأنت أحسنت إذ نبهتني إلى ذلك. أي أن يقول الله تعالى اليهود إن الله ليس بحاجة إليكم ولا إلى ما تقولون، ولا يمكن أن تغيروا الحقيقة أن الله غني وأنتم الفقراء. يقول الأمير المؤمنين قد اختصرت في الأسئلة والأجوبة، جزاكم الله. والآن الأخ بشير دار. يقول الأخ سؤالي يتعلق بفرعون. لقد قلت أنه مات روحانيا وبقي جسمانيا، ولكن ما ورد في ملفوظات المسيح السام هو عكس ذلك. يقول الأمير المؤمنين لقد ذكرت هذا بنفسي. لقد قلت أن هناك إمكانيتان، إحداهما أن روحه لم تنجو ولكن جسمه يمكن قد يكون قد نجا بنفسه. أجسام الجميع قد بقيت. والمعنى الثاني وهو ذكر المسيح السام وقال
لن تنجو روحه وإنما ينجو جسمه. هذا ما ذكرته. جهنمی یا غیر جهنمی ہونے کے متعلق ہے. ولكن قول مسلم سام يتعلق بكون فرعون من أهل النار أو من غير أهل النار. يقول مسلم سام كان فرعون من أشد الكافرين وماذا أمر موسى قول له قولا لينا. يقول ابن عربي لقد يقول ابن عربي أن الله تعالى قد أمر موسى بالقول اللين مع فرعون لأنه كان سيرزق الإيمان في النهاية. ابن عربي लिखते हैं, हम शाम उनकी रिवायत बयान फरमा रहे हैं. هذا ما قاله ابن العربي, ولكن المسيح سم ينقل عن ابن العربي. يقول الأخ ولكن المسيح سم لم ينتقد قول ابن العربي هذا. يقول المسيح سم بعض الأحيان يذكر رواية لبيان الموضوع ولكن لا يصدر حكمه الأخير, وقد حصل ذلك في أماكن كثيرة. لقد ذكر حضرته روايات كثيرة قديمة وقال أنها موجودة في المصادر الإسلامية ولكنه لا يصدر حكمه عليها, وهذا مثال ذلك. وذلك لأن المسيح سام قد قال بأقوال قطعية في أماكن أخرى أن فرعون كان من أهل النار ولم يذكر أنه نجا من الجحيم, فليس ضروريا أن يذكر المسيح سام الموضوع كله في مكان واحد. ويمكن أن نزودك بالأقوال الأخرى عن مصير فرعون, حيث ذكر المسيح سام أن فرعون كان من أهل النار والقرآن الكريم يقول فأوردهم النار. وكيف يمكن أن يعارض المسيح سام قول القرآن الكريم عن مصير فرعون؟ يقول الأخ أن ابن عربي يقول أنه ليس من أهل النار. يقول أمير المؤمنين المفسرون قالوا أقوال كثيرة. إذا كان ابن عربي استنبط هذا الاستنباط فلا يمكن أن نصدقه في كل ما قال. نحن لا نتفق معه في كل شيء, وكما قال الشاعر ليس ضروريا أن نتبع الخضر. صحيح أنه كان من أولياء الله تعالى وقد سافرنا معه. نحن نحترم الصلحاء الأولين وفي صحبتهم خير, ولكن لا يمكن أن نأخذ بكل ما يقولون. كيف يمكن أن نصدقه مع أن ابن العربي يقول أن 5 من الآيات القرآنية منسوخة؟ هل تعرف ذلك؟ قال لا. يقول أمير المؤمنين من كبير ابن عربي ويذكر أقواله مرانا, ولكن فيما يتعلق بنص القرآن الكريم قال حضرته الإسلام أنه ليس حرف ولا حركة من القرآن الكريم منسوخة. وابن عربي هو آخر عالم الدين الذي أزال إشكال معظم الآيات التي قيل عنها أنها منسوخة ولكن لم يستطيع أن يحل 5 من الآيات, وكان يعتقد أن 5 من الآيات القرآن الناسخة و5 منها منسوخة. والمسيح سام قال أن العلماء بدأوا في البداية أن 500 آية منسوخة ثم بدأوا يقللونها, ولكن أنا أقول لا يمكن أن ينسخ ولا نقطة ولا حركة من القرآن الكريم. فليس صحيحا أن كل ما قاله ابن عربي هو صحيح. لا يمكن أن نتصور أن فرعون كان من أهل الجنة. لقد كان يتصرف تصرفات أهل الجحيم. إذا كان ابن عربي يقول أنه لم يكن من أهل النار فمن أين ذهب؟ لابد أن يكون قد ذهب إلى الجنة. ليس هناك مكان ثالث. هل تعرف مكانا ثالثا يمكن أن يذهب إليه فرعون حيث يوجد هل تعرف؟ قال لا. لا مجال لأن يكون فرعون من أهل الجنة. إنه رأس أهل النار وسيدهم متكالم جدا. هذه الأمور ذكرها القرآن الكريم, فما قاله ابن عربي لا قيمة له إطلاقا. يقول الأخ لقد ذكرت رامسيس فرعون والملك رام فريد. يقول في ترجمة لمعاني القرآن الكريم أن رامسيس الثاني
هو فرعون الذي قام بتربية موسى. يقول أمير المؤمنين ولكنني لا أتفق معه، إن بحثي يقول أن رامسيس الثاني هو فرعون الذي معه حادث الغرق. أما منفتح هو عقب موسى عليه السلام. يقول أمير لا، إذا كان ملك غلم فرعون يريد يقول فلا أتفق معه. في زمن منفتح كان موسى عليه السلام ربي في بيت فرعون، أما رامسيس هو الذي عارض موسى. لقد قمت ببحث وكيف يمكن أن تجبرني على الأخذ بقول ملك غلام فريد، والباحثون قد لا يزالون يقومون بهذا التحقيق. أنت تقول لي كأنك تريد أن ألتزم بكل ما قاله ملك غلام فريد. يقول أمير الأخ أن هذا ما ورد هناك. يقول أمير المؤمنين إننا لم نقطع هذا البحث بعد، بل لا نزال نبحث في هذا الأمر، وعندما جاءتنا حقائق صلب الموضوع سوف أقدم للموضوع ويمكن أن تقبل أو لا تقبل. يقول أمير المؤمنين يجب أن نراجع هذه الترجمة. يقول أمير المؤمنين فهل نراجع ما كتبه ابن عربي وجلال الدين السيوطي؟ لا نستطيع أن نغير ما قالوا ونحرف. لقد قلت أنه حيثما نختلف مع تفسير ملك غلام فريد لا نستطيع أن نحرفه، وإنما نشوف الهامش بأن هذا ما يقول الأستاذ، ولكن هناك يمكن تفسير آخر لهذه الآية ولا نأخذ بما قاله هذا الأخ. هذه قضية الإمانة العلمية، وكل الكتب الإسلامية هكذا بأنهم لم يغيروا الأصل ولكنهم أضافوا شروحا وهوامش مطولة حتى كبرت الهوامش وأصبح الكتاب صغيرا. لقد بذل الملك غلام فريد جهدا كبيرا وكان وليا وعالما كبيرا ومتقنا للغة الإنجليزية، ويجب أن نحترم خدماته، ولكنه إنسان على كل حال، وعجلة العلوم لا تتوقف بل تتطور دائما. وقد اختلف وقد استفاد من ملحوظات الخليفة الثاني. أنا أيضا بكل التواضع إن أختلف ما ذكره المصلح، وأنا أذكر لك سبب ذلك. كان الخليفة الثاني يذكر أقوال الخليفة الأول وكان يختلف معه، والعلماء الجماعة مثل مولوي سرور شاه أيضا كانوا يختلفون مع الخلفاء في بعض التفاسير بدون أن يصرحوا ذلك أدبا واحتراما. لو سمحنا بذلك باسم الحرية العلمية وسوف ندخل في جهالات كثيرة. سوف يبدأ الجهال في تفسير القرآن الكريم بطريق خاطئ وينشرونه بحجة أن الأوائل قد فعلوا ذلك، وهذا لن تسمح به الجماعة. ولكن من المعروف أن الإنسان إذا لم يتفق مع تفسير للخليفة ولم يطمئن به فيجب أن لا يقوم بأي دعاية ضد الخليفة، وإلا هذا سيؤدي إلى الفتنة. ولكن يمكن أن يختلف معه في قلبه، وهذا ليس إثما. إذا لم يطمئن قلبه فليس لزاما عليه أن يتفق مع الخليفة في كل تفسير. ولكن إذا اختلف فكما فعل العلماء فمن واجبه أن يخبر الخليفة بأنني أختلف مع تفسيرك كذا إلى هذا الحد وهذه أدلتي، وكثير من الإخوة يذكرون لذلك، فأنا أرد عليهم إذا وجدت وقتا فهم يطمئنون ويقول نحن اطمئننا ولم يبقى هناك أي اختلاف معكم. فالاختلاف رحمة إذا كان بالتقوى. لقد قال الرسول صلى الله عليه وسلم اختلاف أمتي رحمة. ولكن اختلاف علماء الشر ليس رحمة.
शर्र मन तहत आदिम। لقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن العلماء الأشرار علماءهم شر من تحت أديم السماء. علماء الآخرين ليسوا علماء أمتي، هم شر من تحت أديم السماء. فيما يتعلق بالعلماء المتقين فاعتبر اختلافهم رحمة، وقال علماء أمتي الذين يليق بهم أن يعتبروا من أمتي اختلافهم رحمة. فإذا كان الاختلاف مبنيا على التقوى وليس على شر وفساد فهو رحمة في رحمة، ويطور العلوم وينشر الأنوار. أما الاختلاف الذي يكون وراءه هو النفس والأنانية والشر فهو يثير الفتن. ولقد رأينا في حياة المصلح الموعود أن كثير من العلماء اختلفوا معه في المسجد أمامه وأمامي. لقد اختلفوا مع بشير أحمد ومير إسحاق، وكان حضرته يرد عليهم بابتسام ورحابة صدر مع أدلته، ولكنه إذا رأى أن مثير الفتن يثيرون الأسئلة فكان يتعقبهم بشدة ويمنعهم من الكلام بصرامة. فالخليفة مجاز أن الله تعالى إذا أخبره أن هذا يشتم منه رائحة فتنة فهو يفرض الحظر. وإذا كان الاختلاف بتقوى فلا زجر ولا توبيخ. أنتم تأتون في كل مجلس وتقدمون اختلافاتكم ولا ترون مني سخط ولا زجر. يمكن أن تختلفوا معي ولكن لا تجعلوه سببا لتفريق الجماعة، وهذا لن نتحمل. والأخ محمد عبد الرشيد شاهد لذلك، والأخ حياة أيضا يأتون باختلافات كثيرة، وإنني بكل هدوء ورحابة صدر وشكر لهم أرد عليهم. فبالتقوى وأمانة يمكن أن يختلف الإنسان مع الخليفة في مسلك تفسيري ولكن مع هذه الشروط. ولكن لا يجوز الاختلاف مع الخليفة فيما يتعلق بقرار يتعلق بشأن الجماعة ويقوم باستنباط يتعلق بمسؤوليته كخليفة. لا يجوز أن تختلفوا معه في هذه الحالة. إذا لم تطمئنوا بقراره فاسكتوا لوجه الله تعالى ولا تتكلموا، بل ادعوا الله تعالى أن يشرح صدركم لقراره ويرشد الخليفة إلى الصواب. في مثل هذه الحالة في كثير من الأحيان يرشدكم الله إلى الحق والصواب إما عاجلا أو آجلا. لقد تلقيت في شهر رمضان هذا رسالة بل عدة رسائل يقول صاحبها: كنت أختلف معكم في مسائل كثيرة ولكنني كتمت اختلافي في قلبي وكنت أدعو الله تعالى، واليوم بعد هذا الدرس قد زالت كل شكوكي من قلبي واتضحت لي الأمور. فالذين يختلفون بالتقوى ويدعون الله تعالى فإن الله تعالى يحل مشاكلهم العلمية. وإذا كان الخليفة قد اتخذ قرارا خاطئا يتعلق بمنصبه ويؤثر على الجماعة سلبيا فإن الله يصلح خطأه. هذا ما شاهدناه عبر التاريخ مع الخلفاء. إن الله بنفسه يتولى تدارك خطأ الخليفة. لقد قال الخليفة الأول رضي الله عنه أن الخليفة ليس مسؤولا أمامكم ولستم رقباء عليه، ولكن هذا لا يعني أنه ليس مسؤولا أمام أحد، إنه مسؤول أمام الله الذي هو أكثر منكم قدرة وقوة. فإذا ارتكبت خطأ في رأيكم وأصررتم عليه وكنت خاطئا فسوف ترون أن الله تعالى سيتوفاني. إن عزل الخليفة محال، غير أنه تعالى يمكن أن يتوفاه أو يصلح خطأه. فهذه إمكانية عقلية ذكرها الخليفة الأول كرد مفحم للمنافقين وقمع فتنهم، إذ كانوا يرون أن الخليفة مخطئ ويصر على خطئه وخطأه فادح عندنا
يتعلق بقضية مصيرية تتعلق بالجماعة، فرد عليهم ادعوا الله تعالى إذن ما هذا الخليفة الذي جعلته علينا، فإذا كنتم صادقين فسوف يتوفاني الله تعالى. هل يبقى بعد ذلك مجال للشبهة؟ هل هذا صحيح؟ جزاكم الله. يقول الأخ، يقول أمير لم يبقى وقت، يقول الأخ أن اللعاب يساعد الهضم. هذا الأخ طبيب يقول اللعاب يساعد على الهضم، يقول أمير لا يساعد على الهضم فقط، بل فيه بل إنه مضاد للجراثيم. لقد قرأت هذا في مقال في رسالة علمية عالية المستوى، إذ ورد فيه أن اللعاب لا يساعد على سن السكر فقط، بل فيه مواد كثيرة مضادة للجراثيم والالتهابات أو الالتهابات. ولذلك نجد أن العسل الذي اعتبره القرآن الكريم شفاء للناس لا يتكون من عصير الأزهار فقط، بل تضيف إليه النحل لعابها أيضا، وما لم يختلط لعابها به ولم يجف لا يكون شفاء للناس. فاللعاب شفاء، وهذا أمر ثابت علمي وليس وهما. والسلام عليكم ورحمة الله. अच्छा, जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम।